كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فاستحقوا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيت من أهلكني الله ومن معي رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله يأتينا وهو رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ربنا تقبل الله آمين اللهم بلغ ثواب هذا الكلام الله آمين اللهم على سيد الأنبياء قرة عيوننا راحة روحنا وضياء قلوبنا سيدنا الله محمد آمين. المصطفى وأحمدنا المجتبى وعلى آله الطيبين الطاهرين وأهل بيته وأزواج مطهراته وعشيراته وعتراته اللهم ربنا ومعصومات الطاهرات الطيبات أبي محمد الحسن أبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما الله وعن آمين. الأطهار معدن الأنوار والأسرار خلفاء الراشدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين جميع الصحابة الكرام آمين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين
जमील अम्बिया वल औलिया वस्सालिहीन, जमी हज़रात नक्शबंदिया, सहरवर्दिया, चिश्तिया, कादरिया, शादिलिया, ओवैसिया, अल्लाह जनाब मौला ख्वाजा खाजगान हज़रत ख्वाजा पीर हबीबुर रहमान रहमतुल्लाह तआला अलैह, जनाब मौला ख्वाजा खाजगान हज़रत ख्वाजा पीर मोहम्मद सिद्दीक़ रहमतुल्लाह तआला अलैह, जनाब मौला ख्वाजा खाजगान सूफ़ी नदर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैहिम, अहबाबिना व अजदादिना व अक़रबाइना व अबीना व उम्मीना वलिमन लहु हक़्क़ुन अलैना जमी उम्मत सय्यिदिना मुहम्मदिन अलैहि व अला आलिहि अफ़ज़लुस सलवात व अकमलुत तहिय्यात। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक नस्तगीस व मिन अज़ाबिक नस्तजीर व ला तकिलना इला अनफुसिना तरफ़त ऐन व ला इला अहदिन मिन ख़ल्क़िका व ला अक़ल्ल मिन ज़ालिका व अस्लिह लना शअनना कुल्लहु वग़फ़िर लिजमीइल मुअमिनीन वल मुअमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात व अस्लिह ज़ात बैनहिम व अल्लिफ़ बैन क़ुलूबिहिम वंसुरहुम अला अदुव्विका व अदुव्विहिम या अरहमर राहिमीन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही अल्लाहुम्मा आमीन। व आलिहि व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अल्लाह ला इलाहा इल्ला अल्लाह।